شعجب بعدك تشتري رصيد وهذا التطبيق ينطيك رصيد وشدات بوبجي وعملات لودو بشكل مجاني بس تجمع نقاط. شوفوا هذا الرصيد اللي قدرت احصله عن طريق هذا التطبيق. كل يوم تروح تجمع نقاط وتبدل هذه النقاط برصيد. الطريقة مالته جدا سهلة وبدون راس مال. انا جاد برواري، تابع الشرح. ابن خالتي، اول شيء تسويه تضغط على انشاء حساب جديد عن طريق رقم الموبايل اللي تسجل او عن طريق الفيسبوك. راح اضغط على الفيسبوك، وراها راح تضغط على تخلي رمز احاله. راح انطيك هذا الرمز الاحاله، انت راح تخليه حتى يخلوك تسجل دخول. وراها اضغط على حسنا، تفتح لك هذه الواجهه. الطريقة مالته جدا سهله، انت ما راح تسوي اي شيء. كل يوم تجي بس تضغط على هذا الخيار مالت التفعيل حتى تجمع نقاط فقط. تفعل هذا الخيار وتخرج من عنده، هو راح يجمع نقاط من حاله، وعن طريق هاي النقاط راح تقدر تشتري رصيد اسيا او كورك او تسحبهن عن طريق الزين كاش او تشتري شدات بوبجي. طبعا بهذه القائمة او بهذا العداد راح يظهر لك عدد النقاط مالتك. هذا حساب جديد فما عندي ولا نقطة به. اضغط على شراء بعد ما جمعت النقاط مالتك، ومن ثم المتجر. هنا انت كم نقطة جامع راح تقدر عن طريق ذني النقاط تشتري رصيد زين او تشتري كورك او اسيا، وكذلك موجودة الشدات وعملات مالت اللودو، وكل التطبيقات راح تلقاهن بهذه القائمة. بس.